ولا مرة ندمت إنك جوزتيني؟ أنا أسعد مرة إني جوزتك. هيدا مكتبك؟ بعد ما مات بيي. بيك هو صاحب هالشركة. Good night. شي بينقز معه. إن شاء الله ما يكون صاير معهم شيء. هي آخر مرة بتسهروا سوا. شو بقى زينة؟ آخر الليل، يوميا بعد الأخبار على ال MTV.